محافظه جديده ان شاء الله، والفيديو الثالث في الاسبوع ده ان شاء الله هيكون لي الاجابات المحافظتين اللي انا قلتهم. مش عايز اكتب لك الاجابه في نفس الورقه او في نفس البيج عشان تفكر انت لوحدك. عاطف and Hatem are talking about the famous footballer. I think that you are busy reading. Yes. Not about the famous footballer. يبقى I'm reading about. الأولانية I'm reading. Muhammad Salah, the famous Egyptian footballer. Who is the famous footballer? يبقى السؤال الثاني Who is the famous footballer? طيب. Why؟ أنا قلت لما ألاقي because أو to أو for أو so that بكتب why. Why بس؟ في أداتين استفهام في الدال بيتكتبوا لوحدهم why وwith whom مع من. I recommend you to. I recommend you to. I recommend you to. I recommend you to practice hard to be like them. To be like him. I recommend you to practice hard to be like him. ماشي؟ عندنا نشوف السيتويشن. Your friend told you that his sister has got a baby boy. يعني صاحبك بيخبرك ان اخته جابت طفل جديد. ده حدث حلو، وانا قلت الاحداث الحلوه ليه؟ Congratulations نص الدرجه. طب التكمله ايه يا مستر؟ Congratulations on getting a baby boy. Congratulations on getting a baby boy in American. Congratulations on getting a baby boy. واكتب السي كابيتال واسيب مسافات بين الكلمات. طيب you wanna emphasize that eating healthy food is necessary. انت تريد ان تؤكد ان اكل الطعام الصحي ضروري. كله هيكتب it's necessary to eat healthy food. من الضروري ناكل اكل صحي. جميل. لكن كتاب المدرسه بيقول ايه بقى؟ you must eat healthy food. You must eat healthy food. انا ماشي تبع كتاب المدرسه. طيب a friend of yours invites you for lunch. Refuse politely and give a reason. دي من الحاجات المتوقعة. صاحبك بيدعوك للغداء ارفض بأدب. لو قلت I'm sorry I can't يبقى ده رفض مش بأدب، ده رفض عادي. يبقى أقول له إيه؟ I wish I could I wish I could I wish I could I wish I could I'm sorry I can't I wish I could I'm sorry I can't I wish I could I wish I could أو I would love to I wish I could I'm sorry I can't. واقول له السبب بقى ايه؟ I'm busy I'm ill. كده يبقى اجابتي نموذجيه. ماشي. طبعا انا قلت ان القطعه تبقى هوم ورك وهنتابعهم في فيديو لوحدها. ماشي. فاحنا هناخد دلوقتي في القطعه ايه بقيتها؟ هنا ماري ليجز لما قلنا سمول فات هورس سمول فات كان فاني كده، كان فاني جميل كده. نشوف جولي مرح يعني. نقول ماري ليجز جوت هيز نيم باي سكوار جوردن وايف لا. ليف ذا هورسز اوت اوف ذا فار لا. هذا هيبقى هورس ذا تشيلدرن يوز تو برينج هيم ابلز. هي دي يبقى واحد مع دي. طب ايرل سمايس اكيد انا شايف ايرل سمايس هذا هيلبا كولد يورك اتنين مع سي. طب بلاك بيوتي جوت هيز نيم باي سكواد جوردونز وايف ثلاثة مع ايه؟ جو جرين did the wrong things هو عمل اخطاء when beauty was hot أربعة مع اي. يبقى تخلي بالك ان الشخصيات دي بجرب كلمة لغاية لما تشهر. Why do you think that سكواد جوردون was thankful to black beauty؟ ليه تعتقد ان سكواد جوردون كان thankful كان شكور لبلاك بيوتي؟ Firstly he saved him from the broken bridge. Firstly, he saved him from the broken bridge. أنقذه من الكوبري المكسور. Secondly, he saved his wife. He saved his wife. طيب. If you were a horse, لو أنت كنت حصان, would you like the doctor to be your rider? No, I wouldn't. مش هحبش ودكتور وايت ده يكون الحصان بتاعه الراجل اللي بيسوقني يعني. Why يا جماعه؟ Firstly, Dr. White was heavier بنص كتاب القصة was heavier than John Manley. كان أتقل من جون مانلي. Secondly, he wasn't a good rider. He wasn't a good rider. لم يكن بسائق ماهر. ولازم استخدم firstly و secondly ولازم استخدم أدوات الربط الكونكتورز في الإجابة. ماشي.
تعالوا نشوف هنا مع بعض التشوز. هنا بيقول لك people think that bottles and paper. bottles and paper اللي هو ريسايكلينج، اكيد طبعا مش معقول هنشرب ازايز ولا ورق، يبقى ريسايكلينج، يبقى واحد في التشوز ريسايكلينج. The flowers in the spring is a new life after winter. Celebrate fall represent، يبقى اتنين represent تمثل بداية حياة بعد الشتاء. Shad looks tired that's why she's a. طبعا انت trembling، ايوه برافو عليك، من كلمات الكبسولة وما كتب باللون الأسود أو الأحمر في كتاب المدرسة هي الأساس. ماشي. There are people in the ceremony today comparing with yesterday. طبعا دي جرامر مش مقرر علينا. رقم 5 أنا Sally refused to go on because his note was badly hurt. is ايه؟ opponent. برافو. يبقى أنا أقول 5 opponent. 6 people use note to cut the grass. أيوه long mowers، قاطعة العشب long mowers. ولما الاقي فلور أو كاربت أختار فاكيوم كلينر. كلمة صيادة، الكاتشر بورد اللي بره الأكواس بتشيل لي كلمة جوه الأكواس. هنا تعال نشوف الرايت دوت معايا كده. It is not good for your health to smoke. bad. اشيلي دي احط دي، اشيلي دي احط دي. لما اقول it is not good for your health to smoke يبقى it's bad for your health to smoke. It's bad for your health to smoke. You mustn't make noise in the library. You mustn't make noise in the library. ما تعملش طبعا دوشة في المكتبة. يبقى allow. It's not allowed to. It's not allowed to. بس أنا عايز أعمل تعديل شوية. أقول إيه؟ It's not allowed مش مسموح for you to make noise عشان تبقى إجابة نموذجية. It's not allowed for you، ولو كانت هي يبقى for him، ولو كانت she تبقى for her. It's not allowed for you to make noise in the library. To make noise in the library. طب my father bought a smartphone for me. يبقى my father bought a smartphone for me. My father bought a smartphone for me. For me في الآخر. طيب دلوقتي عندنا الباراجراف a famous historical place in Egypt you like most. historical تاريخي، ما تقوليش شرم وفرجانة والكلام ده. historical ممكن استخدم الايجيبشن ميوزيوم او المتحف المصري ده هم. وانا قلت لك اعمل اي باراجراف يتعمل حاجه اسمها خط السير. يعني المتحف المصري مكانه فين؟ فاهمني؟ اول حاجه. بعد كده اقول وصفه الخارجي، وبعد كده وصفه الداخلي. ماشي. وبعد كده اقول السياح بيزوروه بيعملوا فيه ايه؟ يبقى ارسم لنفسي قضبان وامشي عليها. المتحف المصري مكانه فين؟ وصفه الخارجي ايه؟ وصفه الداخلي ايه؟ زياره السياح ليه؟ وبيشوفوا فيه ايه؟ فاهم؟ وممكن بقى اضيف كمان معلومه زياده. نقل المتحف المصري القديم اللي هو في التحرير سكوير بيفكرني بالتحرير دي سي. التحرير سكوير دي سي ديموكراسي سنتر، مركز الديمقراطيه زي واشنطن دي سي. فطبعا بحط خط السير وامشي عليه. ثانك يو.